أسهم الدولي المغربي أيوب الكعبي في فوز أولمبياكوس على فريق فولوس بثلاثية نظيفة اليوم ضمن الجولة 26 من الدوري اليوناني الممتاز لكرة القدم. وتصدر مهاجم المنتخب المغربي جدول ترتيب هدافي الدوري اليوناني الممتاز لكرة القدم برصيد 15 هدفاً، مبتعداً بهدفين عن الإسباني لورين مورون لاعب أريس سالونيك. وتمكن الكعبي من افتتاح باب التسجيل لأولمبياكوس في حدود الدقيقة 27 من زمن الشوط الأول، قبل أن يعود في الوقت بدل الضائع من الشوط الأول لتدوين هدف الثاني من علامة الجزاء. وسجل أولمبياكوس الهدف الثالث في الدقيقة 87 بواسطة يوفيتيتش لتنتهي المباراة بفوز أولمبياكوس بثلاثية نظيفة. ويحتل أولمبياكوس المركز الثاني برصيد 57 نقطة على بعد 3 نقاط من المتصدر باوك. تجدر الإشارة إلى أن الدولي المغربي أيوب الكعبي كان قد وقع في كشوفات أولمبياكوس اليوناني الصيف الماضي في انتقال حر بعد نهاية عقده مع السد القطري.